خميس البحر إن شاء الله. توكلنا على الله. برقوفية هنا اني اخذ لي منها حاجة اكلها وامشي. والله اني ما ادري وين هذه مقفلة لا يفقد. توكلنا على الله. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلنا على الله. الآن طريقنا إلى خميس البحر إن شاء الله. والله هوا يلا امسك الدباب يلعب فيا كذا وكذا. شوفوا فيه مطر إن شاء الله. إن شاء الله إنه فيه مطر. سواقين هنا لا اله الا الله. يا جماعة الخير انا لاحظت ملاحظة ما ادري هو انا الحالي ولا الناس كلهم. اهل الجنوب بصفة عامة ما يعترفون بشيء اسمه دوار، يعني طناخة الحق الف، لا افضلية داخل الدوار ولا شيء، ما فيه، ماشي. والله ما أدري وأنا اللي ألاحظها ولا الناس كلهم يلاحظونها معي، بالذات الجنوب. مرة امسح على حاجة اسمها دوار أو أفضلية. طبعا هذه كلها معارض ورش سيارات، قطع غيار سيارات. هذا وادي حلي كان يصب على مدار السنة، لكن الآن قفلوه عشان التوسعة. هذا هو ما شاء الله تبارك الله وادي حلي. والله هوا شوفوا اثر المويه باقي هناك. هذا المويه شوفوا باقي هناك. المويه تحته والله ما قطره الا حاجه بسيطه من يحفرون بيه. طبعا من هناك كوبري مفرق قنا.
شوفوا الزحمة كيف على طريق خميس البحر. الآن الساعة كم؟ 3:30. شوف الزحمة على طول. من هنا تبدأ خميس البحر. ما شاء الله ما شاء الله. الحدائق ما شاء الله، هنا حدائق وملاعب كورة، يعني فيها اهتمام حلو يعني. هذه هي الحدائق ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الله. طبعا المدخل مزدوج لسه ما خلصوه، المزدوج اللي هناك، الخط مزدوج ما شاء الله تبارك الله. شوف الحدائق ما شاء الله تبارك الله. هذه بوابة السيفين والنخلة. فعليا هذا مدخل خميس البحر. شوف المناظر الزراعة ما شاء الله تبارك الله. أنا أقول فعليا هذا مدخل خميس البحر. هذا دوار الساعة، راح أوقف عنده وأخذ صورة. اروح لها ولا ما اروح لها؟ وش ابغى بيها؟ ما شاء الله الدوار هذا، وهذه الحدائق، هذه حدائق ما شاء الله تبارك الله. والله البنزين قد هو الربع، ما ادري يكفي ولا ما يكفي، لكن ندور لنا محطة بنزين. خابر في جبل قدام شلال مويه، ما ادري هو صب المويه باقي فيه ولا لا. قلت لكم وراي ما ادري ايش عنده. ما شاء الله شوف البيوت هذه والمزرعه ذي ما شاء الله. هوا اقسم بالله انه قوي. طبعا هذا هو اللي يقول الجبل اللي كنت اقول لكم من الحديقه العامه المركز الحضاري حسب اللوحه. هذا الجبل كان يصب مويه من اعلاه من فوق. هذا دوار مبخر، ما ادري هو اسمه دوار مبخر ولا انا حطيت اسمه من عندي يوم شفت مبخر عنده. هذا هو.
المطل هناك حديقة ومطل ممتاز صراحة، بروح لها الحين أشوف. أخبره والله قبل فترة. هذه مجمعات تجارية داخل خميس البحر. والله ما شاء الله مدينة كبيرة، ما كنت أتوقعها كذا يعني، تطورت مشت كذا. أهم شيء إني ما أضيع المدخل حق المنتزه، مع التطور ذا خاف إني أضيع. هلا في لوحة هناك تقول لك يمين. هذا هو مفرقه من هنا أتوقع، الله أعلم. هذا لا يشدنا، أي هذا مفرقه من هنا. هذا خميس البحر، ما شاء الله ما شاء الله. أنا هو المطبات بعدين ما تشاف. والله مقفل. والله مقفل. دام انه مقفل خلونا نرجع مع طريق زراعي هنا، والله ما ادري وين يودي، لكن على قولهم الاكتشاف طيب. هذا الطريق كلها زراعة، مزارع، كلها مزارع. شوف المزارع كيف. ايه تكفى ان واحد منها في احد المنادي تعشى هذه الليله. الخط هذا وداني للحديقه، الحديقة العامة اللي هنا. هذا المركز الحضاري اللي هناك. مطر مطر، يلا لك الحمد. هذه الحديقة والله ضربنا مطر ما شاء الله. والله
هذا اللي جبت لك، هذا الشلال اللي قلت لكم قبل شوي. مطر، يا الله لك الحمد.